السلام عليكم ورحمة الله. غادي نحاولوا أننا نخدموا الجددات ديال اللغة الفرنسية ديال السادس ديال المستوى السادس ابتدائي مي ابرونتيساج اون فرونسي. هنا راه كاين الكتاب ديال مي ابرونتيساج اون فرونسي سيزيام اني دونسيغنومون بروميير، يعني كاينين الكتاب، يعني الكتاب وكان حنا غادي نعتمدوا عليه، حنا نعتمدوا على الكتاب وغادي نخدموا كل جددة ديال كل درس، يعني دابا غادي نشوفوا كل درس، يعني كاين الجددة ديالو هنا السيمانة الأولى والثانية. هادي السيمانة الأولى والثانية. هنا عندنا فيش اللي هي الجددة كومينيكاسيون إي أرت دو لونغ، يعني هنا عندنا التواصل التواصل واللغة. تيم اللي هو الموضوع لو موند دو إيكول، يعني عالم المدرسة. أكتيفيتي كومينيكاسيون إي أرت دو لونغ. انتيتول إيفالياسيون دياغنوستيك، يعني بمعنى أننا حنا غادي نخدمو واحد الوحدة ديال التقويم التشخيصي. لوبجيكتيف دوموندي دوني دي زانفورماتيك براتيك، يعني الهدف هو أننا ندوموندي وأننا دوني دي زانفورماتيك براتيك، يعني دي زانفورماسيون براتيك، يعني كيفاش نعطيو واحد المعلومات تطبيقية. سيبور ديداكتيك اللي هو الحاجات اللي كتساعدنا أننا نخدمو بهم. عندنا جيد بيداغوجيك باج 22 و 23 سيبورت اوديو، يعني يمكننا نستعملو سيبورت اوديو. لا دوغي هي المدة، عندنا جوج ديال السيونس مضروبة في 30 مينوت، يعني يعني جوج ديال الحصص، كل حصة فيها 30 مينوت زائد جوج ديال الحصص، كل حصة فيها 45 مينوت. هنا هادي هي الجدد اللي غادي نحاولو نخدمو بها، هي هادي نفسها كتجي بنفس الدرس ديال اللي كاينة في الكتاب وكتخدم بها. هادي كتعطيك لي زاكتيفيتي دو بروفيسور، لي زاكتيفيتي دابخونون، يعني يعني الأنشطة اللي كيقوم بها الأستاذ والأنشطة اللي كيقوم بها المتعلم. هنا الموداليتي هنا كنشوفو واش طرافاي كوليكتيف ولا طرافاي انديفيديويل، يعني هنايا الطريقة ديال الخدمة شنو كنخدمو، يعني واش غادي الدراري، يعني كنهضرو على الدراري ولا التلاميذ، واش غادي يخدمو بطريقة تقليد يعني انديفيديويل يعني مستقل، ولا كوليكتيف يعني جماعي يعني فردي أو جماعي. الإيتاب عندنا الأولى هي ليتاب اوبسيرفاسيون ديكوفر، يعني الخطوة الأولى ولا المرحلة الأولى عندنا يعني الملاحظة والاكتشاف. سيونس 1 الحصة رقم واحد افون ليكتور، افون دو ليكتور يعني قبل القراءة. هنا عندنا كنحاولوا نشوفوا كل واحد المهمة اللي غادي يقوم بها. هنا دائما على اليسار عندنا الاكتيفيتي دو بروفيسور، يعني الأنشطة اللي كيقوم بها، يعني اللي كيقوم بها الأستاذ. il monte illustration page montée illustration page 22 de ce guide et orienter l'observation des apprenants à des idées des questions leur permanent de formuler hypothèse. هنا الأستاذ كيحاول أنه يقول لهم جبدوا صفحة 22 من هاد كيستعمل صفحة 22 من هاد الجيد ديال الجيد، وكيوجههم أنهم يديروا واحد الملاحظة باش كيحاول يعاونهم باش يخدموا ويعتمدوا على هاد الأسئلة ويجاوبوا عليها. كو فوا-tu sur cette image، كيحاول يسولهم كيقول له شنو كتشوفوا في هاد الإيماج، شنو كتشوفوا في هاد الإيماج. هنايا je vois des bureaux avec deux dames. Il observait utilement il formule des hypothèses et aider des questions posées. L'activité de l'apprenant, voir un bureau avec un dame, un monsieur avec un petit fille. Le professeur, il posait une autre question. Qui pouvons être cette personne? Cette personne sont directrice, un papa et une petite fille. Au senti, ils sont dans le bureau de la directrice. Le professeur, il donnait une autre question. Quel âge peut avoir cet enfant?
Elle doit avoir 6 ans, l'âge de CP. C'est un travail collectif. C'est une première étape. هذه هي أول خطوة. أن الأستاذ كيسولهم هما كيجاوبوا. هنا شي واحد إلا ما فهمش شي حاجة هنا تيترجمها، شي كلمة ما فهمهاش ماشي عيب. الإنسان هو كيتعلم وكيبحث وكيقلب. يعني الإنسان كيتعلم وكيبحث وكيقلب. الخطوة الثانية دوزيام إيتاب ولا الخطوة الثانية كومبريونسيون اللي هو الفهم. حنا دائما عندنا هذه الحصة الثانية. الأولى كانت السيونس الأولى فيها، يعني حنا كنا كنهضروا على الحصة الأولى فيها 30 دقيقة، وهنا عاوتاني هنا الحصة الثانية فيها هي 30 ديال الدقيقة. هنا عندنا موندون لا ليكتور، يعني أثناء القراءة. أثناء القراءة شنو كيدير الأستاذ؟ هنا دائما على اليسار ديالنا كيكون عندنا هادو شنو اللي كيدير الأستاذ. il fait écouter le dialogue ou le support audio 2 fois puis inviter les apprenants à répondre aux questions. يعني المرة الأولى كيقول لهم يسمعوا ديالوج، يعني ديك الحوار خصو يسمعوه. او لو سيبور اوديو 2 fois، ولا كيحاول يعتمد على ديك السيبور اوديو، يعني انه الا كان مسجل يعني اوديو كيسمعو 2 مرات. من بعد كي انفيتي، يعني كي انفيتي يعني انهم كيدعوه المتعلمين انهم يجاوبوا على على الاسئله. لو بابا بونجور. Bonjour madame, j'aimerais inscrire ma fille Salah dans votre école. Est-ce que vous pouvez avoir des informations? هنايا يعني الاكتيفيتي اللي غادي يقوم بها، يعني الحاجات اللي خصهم يديروها التلاميذ il écoute attentivement le dialogue ou le support audio، يعني خصهم يسمعوا بواحد يعني بتركيز، ماشي غير يسمعوا صافي، ولكن يسمعوا ويحاولوا يركزوا يفهموا شنو كاين، شنو كيقول، يعني شنو اللي كاين في هاد الديالوج. هنا لا ديريكتريس ou avec plaisir. Quel âge a Sarah? Le papa, il a 6 ans. Le directrice, est-ce que vous habitez dans le quartier؟ يعني هنا هي كتسولو كتقول له يعني واش هي كتسكن في هذا الكارتي. يعني هنا اي واحد شي واحد لما فهم شي حاجه كيوقف وكيفتحها. يعني هنا ان الحوار هذا ما بين الاب، يعني الاب والمدير، مديره ديريكتريس، مدير ديريكتور، مديره ديريكتريس. كيحاول انه يسولو ويقول له زعما يعني هاد واش ممكن انني نسجل عندكم بنتي، واش ممكن تعطيني معلومات؟ قال له مرحبا، وي افيك بليزير. كي لاج صلاح، شحال عندها صلاح شحال عندها من سنه؟ قال له الى 6 يعني عندها 6 سنين. لو ديريكتريس لو ديريكتريس شنو كتقول؟ المديره شنو كتقول؟ اسكو فوزافي دون لا كارتي، واش انت كتسكن في هاد الحومه؟ الاب كيجاوب لو بابا وي نوز هابيتون tout près d'école. Combien d'apprenants vous avez-vous dans la classe CP؟ هنا الاب كيسولها كيقول لها كيجاوب كيقول لها انه راه كيسكن قريب للمدرسه، كيقول شحال عندك من يعني من متعلم في هاد الكلاس، في هاد القسم. لو ديريكتريس كيسول، يعني ضروري يسول. نوز افون 28 28 ابرون باغ لا كلاس، عندنا 28 واحد في الكلاس. لو بابا افيفو ان كونتين اي ان انفيرميري ا ليكول، واش عندكم واحد لا كونتين يعني واحد المطعم؟ واش عندكم لانفيرميري يعني قسم خاص بالتمريض ولا سبيطار ما غادي نقولوا انفيرميري في ليكول؟ لو ديريكتريس il n'y a pas de cantine à l'école mais nous avons de infirmerie. هي الديريكتريس كتجاوب بكل صدق كتقول لهم بانها هي راه ما كايناش لا كونتين، يعني ما عندناش مطعم ما كايناش في المدرسه. بالحق عندهم لانفيرميري هي سبيطار صغير اللي كيكون في وسط، فيه طبيب، فيه يعني الناس اللي كيعتنيو بالصحه ديال التلاميذ في حاله وقوع شي حاجه عندها علاقه بالصحه، مثلا شي دري يتقاس ولا هذا، يعني ضروري لانفيرميري خصها تكون كاينه. والاب كيسول le papa vous a fait des activités récréatives pendant leur demi-journée libre. واش عندكم شي أنشطة؟ الأب كيسول واش عندكم شي أنشطة ملي كيكون عندهم نص نهار خاوي. لا ديريكتريس وي nous avons un atelier de peinture et d'un terrain de sport. يعني المديرة كتجاوب كتقول لها راه عندنا واحد لاتولي، في واحد غادي نقولو حنا الوحدة ديال الصباغة، واحد البلاصة كيصبغوا فيها.
وعندنا واحد التيران، واحد الملعب ديال الكرة، ديال السبورت، يعني الرياضات بصفة عامة، ماشي بالضرورة الكرة، المهم الرياضات. لو بابا ميرسي مدام بور توت لي زانفورماسيون، صلاح va se plaisir dans votre école. هنا الأب كيقول لها شكرا على هاد المعلومات اللي عطيتيني. وصلاح يعني يعني هاد الابن يعني غادي يكون فرحان بالمدرسة ديالكم مدريكتي. Tu es la bienvenue صلاح. Je vous invite à visiter l'école. صلاح ميرسي مدام. يعني الفيل، يعني الابن تا هو كيقول له شكرا أستاذة، وهي كتقول له جو انفيتي ا فيزيتي ليكول، يعني مرحبا بك. نقول له هنا مرحبا بك، قلت له انا كنتمنى انك تزور المدرسه. هي بوزي دي كويستيون. هنا دابا يعني هنا يعني هاد الديالوغ هذا اللي كيتقرا نقريناه وحاولنا نشرحوه باش يكون مفهوم. يعني هنا ملي كيتقرا يعني كيقراه يا اما الاستاذ اللي يعني كيقراه، il faut écouter le dialogue ou le support دو فوا، يعني كيحاولوا يسمعوا هاد الديالوغ اولا يسمعوا له اذا كان في مسجل. هنا كيسول il pose des questions pour valider l'hypothèse et améliorer la compréhension. الأستاذ هنا كيسول باش يتأكد بلي راه الدراري راهم فاهمين. كي accompagne la fille la petite fille. كي accompagne la petite fille يعني شكون اللي رافق هاد الدري الصغير. هنا كيكون ترافاي كوليكتيف. هنايا حنا ديما على اليمين عندنا الأنشطة اللي كيقوم بها المتعلم. il répondait aux questions. يعني التلاميذ اللي كيجاوبوا. c'est le papa qui accompagne le petit fille. يعني الأب هو اللي رافق الابن. quelle information la directrice a-t-elle demandé au papa. يعني كتقول يعني الأستاذ ملي كيسول هنا كيقول لك شنو طلبت، شنو المعلومات اللي طلبتها المديرة من الأب. La directrice demandait l'âge de la fille, l'âge de fille et si elle habite dans le quartier. سولاتو قلت له شحال عندهم من سنة، سولاتو واش كتسكن هنايا في الحومة. هنايا الأستاذ كيعاود يسول que veut savoir le papa sur l'école. شنو بغى يعرف الأب، شنو بغى يعرف الأب على هاد المدرسة. يعني التلاميذ اللي كيجاوبوا il veut savoir s'il y a dans l'école un cantine et une activité récréative. يعني الأب كيحاول يعرف هذاك المدرسة واش فيها مطعم، واش فيها واحد الأنشطة اللي موازية إبداعية كما كنقولوا بهذا المعنى. هنايا عاوتاني الأستاذ كيولي يسول التلاميذ كيقول لها combien de pronoms y a-t-il dans la classe de CP. هنا التلاميذ كيجاوبوا il y a 28 يعني 28 apprenants dans la classe de CP. هنا الأستاذ عاوتاني كيولي عاود يسول التلاميذ هاد الأجوبة اللي كيجاوبوا التلاميذ كيجاوبوا بطريقة جماعية كوليكتيف. يعني هنا ملي كنشوفوا هاد الجزء هذا ترافاي كوليكتيف، يعني ترافاي كوليكتيف. Quelles sont les activités récréatives dans l'école. يعني شنو هما الأنشطة الإبداعية. الأستاذ هنا كيسول التلاميذ كيجاوبوا dans cette école il y a un terrain de sport et un atelier de peinture. يعني في هاد المدرسة التلاميذ اللي كيجاوبوا كيقولوا في هاد المدرسة راه فيها يعني فيها لاكونت ما فيهاش لاكونتين، فيها تيران دو سبور يعني اتولي دو بانتور. يعني فيها واحد تيران ديال واحد البلاصه خاصه ديال الرياضه، فيها واحد البلاصه خاصه ديال الرسم. على فان كو بروبوزي لا ديريكتور او بابا. هذا الاستاذ اللي كيطلب هذا السؤال كيقول له في النهايه شنو طلبت شنو اقترحت المديره على الاب. هنا التلاميذ اللي خصهم يجاوبوا على فان لا ديريكتريس بروبوزي او بابا يا صلاح دو فيزيتي لاكول. قالت له مرحبا بكم زعما باش تمشيو تزوروا المدرسه، يعني تزوروا المدرسه باش تكونوا مأكدين